اقعد يما، اقعد يما. كيان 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 كيان، شو القضية يما؟ هسه لو صيح على عبرية هم كان قبطت وطلعت. اقعد يما اقعد. اي صباح الخير يما. هلا هلا ابو وليدي. شوف يما جبت لك، شوف تجهيزات المدرسة، جبت لك جنط وجبت لك دفاتر ومساحات واقلام ومقاطيط. بذني شو تريد يما؟ اجيب لك الاسئلة بعد؟ يا يما لا تشلع قلبي. هاك شوف، شوف هاي الجنط اللي تحبهن، هاي وحده عليها باتمان ووحده عليها سبايدر مان. يما انا ما احب ذن الجنط. ليش يما؟ كانت مو تحب سبايدر مان؟ يما انا ما احب بعد جنطه. كانت تحب بعد تمن؟ يما لا تشلع قلبي، فدوى اروح لك انا. شلون طرقاعه هاي، بدت المدارس وبدا شلعان القلب. ويلي ويلي على وقتنا، كنا الكتب اللي في بلاستيكا. هاك هاك يما، شوف ايش جبت لك، شوف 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 شلون جبت لك دفاتر، شوف شوف ايش حالاتن، شوف هذه شبهك كراش، شوف شوف يما، هاك هذا دفتر قراءة، دفتر علوم، دفتر رياضيات، دفتر انجليزي. وهذا الدفتر ها دفتر ديون. يما شنو هو، تحقيق او مو تحقيق؟ اخذهن واسكت. هدوم جبتي لي؟ اي طبعا يما، كان داوم طرزان، جبت لك هدوم، شلون هدوم حلوة يا يما، هدوم تخبط، فمو هذا مرقة طرشانه ايش لابس ما ادري. ايه هاك يما، شوف شوف ايش حالاته، شوف شوف جبت لك بنطلون رصاصي وتيشيرت ابيض. ليش مو رصاص هو اسود؟ شنو يما بلبل؟ بلبل خو مو بلبل، هاي شلون مصيبة يعني، على كل شكون تعاندني يا يما. هسه احنا محتارين مذني غير حيرتنا الكبيرة، وين راح نسجلك بيا مدرسه ما ندري. يما ابوي قال خوش مدرسه يريد يسجلني بيها. ها خوش مدرسه، خل اشوف وين لاقي لنا بالله مدرسه، وين تليفون انا بس لا نسيت هذا المصخم وبالمحل. اي هذا خلاه بالجيب. اي اي شو اسمه ابوك، شو مسجلت انا نسيت. ها اي الو، ها محمد، اقول لك وين هاي المدرسة، شو اسمها راح اسجل بيها ابننا؟